المعلومات اللي عندي انه maçon متخصص في حفر الحواسي اسمه نبيل الوحداني. برات يدخل في التيك توك يسب ويشتم في الناس ويهدد. قبائل نعم بابك. شتو غاوتي، لان الجنس هذا لازم له الدفال في الوجه. في الجزائر. ماسينيسا كان قواد برك، ما تحكي لناش على القواد تاع الروم، non، نعرفوا l'histoire ça y est. ماسينيسا كان باللي كلب الروما وباين يحافظ لهم على مصالحهم في شمال افريقيا، هذه الشعب الجزائري كامل يعرفها وما نفتخروش به احنا. اعطيونا الاساتذة تاع الوعي تاعكم، ما تعطيوناش الرأيان. شوف، انا الجزائري حتى النخاع، حتى النخاع، d'accord؟ باش نتفاهموا، نهار ما تقال صلاح الله يرحمه، هذا الجنرال توفى. الله يرحمه. الله يرحمه وما نزيدش. الله يرحمه ويوسع. خرجوا واحد الاشخاص منهم، من بينهم هذا الوحداني، راك تسموها هذا الوحداني. في هذاك الوقت ما كانش فيسبوك، ما عنديش تيك توك، انا كنت نتبع فيها كفيسبوك، خرجني par hasard. على بالك دار واحد les vidéos ماشي على الماعز ولا ماناش على امازيغيه ماعزيه، c'était plus grave، ال plus grave. هذاك ماشي الوحداني اللي داير live، النبيل هذاك اللي يتبعوا فيه يقول له برافو، انت les hommes، انت ناس ملاح، انت راجل، انت هكا، انت هكا. هذاك الاشياء بوسوني انا كجزائري نهرب من النضال تاعي على الجزائر والامازيغيه ونروح un autre extrême. انا على جال هادو الرجال هادو تاع النابل وجماعات كاع هادو بوساوني ب la façon de penser ديالهم، ب la façon comment ils regardent، وليت دخلت للماك direct. وانا دوكا حرمت على روحي بلادي على جال la cause de هادو. دخلت للماك، رحت للماك pendant 2 ans في كندا وانا ندير مع الماك. قلت ها c'est bon، الجزائر هادي خلات، الجزائر c'est bon خلات، خرجونا ناس كيما هادو، ما بقاش نعيش انا مع تماك. من بعد دوك انا حبست الماك، حبست، خليت كاع ال politique. j'avais un problème énorme مع الجزائر. après j'ai réglé mon problème avec ال gouvernement algérien، mais بصح ما ريغليتوش هنا في تيك توك. توصلوا رواحكم وين نشلحوكم بنطلون امام الناس المباشر. مش عيب عليكم؟ مش عيب عليكم؟ هذو يخدمون للماك والطابور الخامس، نطلب من الأمن التحقيق في أموالهم وعلاقاتهم وشكرا.